اليوم أصدقائي لنا معلومة جديدة خاصة بالتوقيتات الزمنية. لدينا توقيت زمني، تاريخ معين مع ساعة معينة مع دقيقة معينة. لنفترض أننا لدينا هنا هذا التوقيت تم تسميته توقيت البدء، ونريد منه أن يعطينا نفس التوقيت بعد 3 ساعات. إذا نحن في توقيت 19 بعد 3 ساعات، فإذا أصبحنا في 22. وفي البرمجة الأخرى نريد أن يعطينا نفس التوقيت الأساسي بعد 3 دقائق. فإذا نلاحظ أننا استنتجنا 19.01، هنا 19.04. ما تم تسجيله في الخلية B2 والخلية C2 هي هذه العلاقة التي تقول أي 2 زائد 3 تقسيم 24. 3 تقسيم 24، 3 لأننا نريد 3 ساعات، 24 لأن الساعة هي 24. اليوم هي 24. الثلاث ساعات تقسيم 24 نستنتج الناتج المطلوب. أما عندما نريده 3 دقائق يوجد علاقة هنا أن أي 2 زائد 3 هي متشابهة، هنا 3 ساعات هنا 3 دقائق، تقسيم 1440. لماذا تم تسجيل 1440؟ تم تسجيل 1440 لأننا 24 تم ضربها ب60، فإذا استنتجت منها الرقم 1440 الذي هو يقسم على 3، نحصل على الناتج المطلوب. فإذا علاقة رياضية مهمة جدا، نستطيع أن نتعامل مع التوقيت ونزيدها 3 ساعات ونزيدها 3 دقائق. نتجه إلى الملف التنفيذي لنرى المعلومة المتشابهة لكن العلاقة الدالة شغالة، ونستطيع أن نغير منها. إذا أردنا هنا أن نغير من 3 إلى 4 نلاحظ نغير الرقم، لاحظ أعطانا رقم جديد. وهنا إذا أردنا أن نعطيها إلى 10 نلاحظ والعشرة لا تسجل هنا، تسجل هنا. لاحظ أننا حصلنا على الناتج المطلوب. فإذا المعلومة مفيدة، أرجو أن تستفيدوا منها. ونعود ونذكر في نهاية حلقة اليوم بميزة الترجمة الموجودة في اليوتيوب عندما نختار من الإعدادات واللغة التي تناسب البلد التي تسكنون فيها. نلتقي غدا إن شاء الله في معلومة جديدة بأمان الله.